حبس قبل ما تحط رجلك في ال supermarché المرة الجاية. خاصك تعرف باللي راك ماشي غادي تقدى، انت غادي تدخل لغرفة عمليات نفسية مدروسة بالمليمتر. واش كيسحب لك ريحه الخبز، الالوان الفاقعه، وحتى الموسيقى اللي خدامه صدفة؟ انت دابا ضحية لتنويم مغناطيسي كيخلي جيبك يخوى وعقلك يغيب. في هذا الفيديو غنوريك كيفاش كيغتالوا القرار ديالك ويخليوك تشري وهم انت اصلا ما محتاجوش. واجي تعرف الحقيقة البشعه، علاش السكر والزيت والطحين ديما كيكونوا في ابعد نقطة في المحل؟ هذه ماشي قلة تنظيم، هذه خطه حربيه. كيجبروك تضرب دوره كاملة وتشوف الاف المنتجات اللي ما محتاجهاش قبل ما توصل لشنو بغيتي. وزيد عليها الممرات الطويلة اللي ما كتساليش. واش لاحظتي باللي ما كاينينش السراجم وما كاينش المكانه؟ الهدف هو يخليوك تفقد الإحساس بالزمن، كتولي عايش في عالم بوحدو، عالم كله ألوان وموسيقى هادئة، باش دماغك يرخي الدفاعات ديالو ويولي باغي غير يهز ويحط في ال chariot. دابا ندوزو للمعقول. واش عمرك شميتي ريحة الخبز سخون غير كتدخل؟ هذيك ماشي ريحة عفوية، هذيك روائح اصطناعية كيرشوها باش يحركوا فيك غريزة الجوع، حيت بنادم جيعان كيشري كثر ب 30%. وشوف معايا هاد التفاح اللي كيلمع، هذيك إضاءة خاصة كترد الألوان فاقعة باش تسيل لعابك. ودابا اللعبة الكبيرة، سحر رقم 9. دماغنا كيقرا الأرقام من اليسار لليمين. ملي كتشوف 99 درهم و90 سنتيم، عقلك كيقيد غير رقم 90 وكينسى بلي راه خلصتي 100 درهم. هاد السنتيم اللي ناقص هو أكبر خدعة نفسية في تاريخ التجارة. كتحس بالهمزة وهي في الحقيقة غير كمين مدروس لجيبك. عمرك رديتي البال باللي داك ال chariot اللي هز في يدك كيكبر حجمه عام العام؟ علاش ما ضرك؟ حيت ال chariot الكبير كيعطي إشارة لا شعورية للدماغ باللي راه باقي خاوي، وكيبدا يحسسك بنوع من النقص حتى تعمرو بشي حاجة. والخدعة الكبيرة هي ملي كتوصل للكاسة، check out، باش تخلص وتخرج، تما كيحطوا لك الشوكولات، العلكة والبريكات. علاش؟ حيت هذيك هي اللحظة اللي كيكون فيها الصبر ديالك تسالى وقدرتك على التفكير نقصات. كتاخد اي حاجة قدامك غير باش تكافئ راسك على تماره اللي ضربتي وسط المتاهه. واش عمرك لاحظتي باللي اغلى المنتجات ديما كيكونوا في مستوى العين؟ هذه سميتها المنطقة الذهبيه. السوبر ماركت كيحط تما السلعة اللي فيها الربح اكثر، حيت كيعرفوك غتعجز تنزل لتحت او تطلع الفوق. وزيد عليها العاب الالوان. واش فراسك باللي اللون الاحمر كيخليك تشعر بالاستعجال وتجري تشري، واللون الازرق كيعطيك الثقة خاوية باش ترتاح وتصرف اكثر؟ وحتى الموسيقى، فاش كتكون الموسيقى ثقيلة راه هدفها تخليك تمشى بشوية وتشوف كاع الرفوف. كل حاجة محطوطة من الزليج اللي تحت رجلك حتى الاضاءة اللي فوق راسك، هدفها واحد: تخليك تحل جيبك بلا ما تشعر. واش سحاب لك اللعبة كتحبس في الرفوف؟ لا، الموضوع كبار من هكا بزاف. واش عمرك لاحظتي باللي ملي كدير بطاقة الوفاء كيعطوك تخفيضات؟ هذيك ماشي كرم منهم، هذيك هي الطريقة باش كيشريو حياتك. السوبر ماركت كيعرفك اش كتاكل، فوقاش كتمشي تتقدى، وحتى الحالة النفسية ديالك من خلال المشتريات. هاد المعلومات كيتجمعوا وكيتسماو ال big data، ومن بعد كيصيفطوا لك اشعارات واشهارات مفصلة على مقاسك باش يرجعوك للمتاهه في الوقت اللي كتكون فيه محتاج ليهم بلا ما تشعر. وزيد عليها الكاميرات. هادوك الكاميرات اللي فوق راسك راه ماشي غير للسرقه. كاينين تكنولوجيات كتحلل ملامح وجهك وتشوف واش عاجبك الثمن ولا لا. انت دابا ماشي مجرد زبون، انت كتاب مفتوح كيقراوه بالذكاء الاصطناعي. واش عمرك حليتي باكية ديال البطاطس تشيبس ولقيتي نصو غير الريح؟ هذه ماشي غلطه في التعبئه، هذا عالم كيتسمى التضخم الخفي او ال shrinkflation. الشركات كينقصوا من الوزن ديال المنتج بلا ما ينقصوا من الحجم ديال الباكيه وبلا ما يهبطوا الثمن، باش انت ما تلاحظ والو وجيبك يتنقر بلا خبار. وزيد عليها خدعات المنتجات الطريه. واش كيسحب لك دوك الخضرة والفواكه اللي كيرشوهم بالماء كل شوية هي علامة جوده؟ لا، هذاك غير رشاش اوتوماتيكي، هدفو يخلي الخضرة تبان كانها يلاه تقطعات باش عينك تغلب عقلك. وحتى البيض واللحم، الاضاءة ديما كتكون مايلة للوردي او الصفر الدافي باش تعطيك احساس باللي الحاجة بلديه وطازجه، وهي تقدر تكون محطوطة تما ايام هذه. الهدف ديما هو تخرج بقناعه باللي راك خديتي احسن حاجه، بينما انت خديتي غير اللي بغاوك هما تاخدو. دابا من بعد ما كشفنا هاد الاسرار كاملة، واش كاين شي حل؟ واش نقدروا نغلبوا هاد الماكينة العملاقة اللي خدامه بالذكاء الاصطناعي وعلم النفس؟ الجواب كيبدا بك انت. القاعدة الذهبية الاولى: عمرك تدخل لل supermarché وانت جيعان، حيت غريزة الجوع هي اللي كتحكم فيك ماشي عقلك. وفي هذه الحالة اي حاجة غتلقاها قدامك غتبان لك ضروريه. القاعدة الثانيه: ديما دي معاك ليستا مكتوبة في ورقة ولا في تليفونك والتزم بها حرفيا. supermarché مديور باش يخرجك على الطريق، والورقة هي الخريطة اللي غتخرجك من هذه المتاهة باقل الخسائر. والقاعدة الاهم: تعلم تقرا ما وراء الالوان والارقام. ما تغرقش الهمزة الوهمية ولا الرقم 9. وما تنساش باللي الوقت اللي كدوز لداخل هو اغلى حاجة كتمتلك. في الاخير، supermarché كيدير خدمته اللي هي الربح، وانت خاصك دير خدمتك اللي هي الوعي. حماية جيبك وصحتك النفسية كتبدا بقرار بسيط كتاخدو قبل ما تهز اول chariot. الا عجبك هاد التحقيق وفتح لك عينيك على حقائق كانت غايبة عليك، شارك الفيديو مع الناس اللي عزاز عليك، خلي كل شيء يفيق. شكرا لك على المتابعه، ونتلاقاو في كشف سر جديد قريبا.